طيب جاءنا الآن، شوف بمجرد ما نشرنا على طول الحمد لله يعني الناس بتوافينا. هذه الصورة يا جماعة جاءنا الآن إنها ليست من مباراة الطايرة، ليست من مباراة الطايرة اللي كانت بين الأهلي والزمالك، وإنما يقال اتبعت لي دلوقتي إن دي ضمن مجموعة، الاتنين دول كانوا ضمن مجموعة متوجهين لمطار القاهرة لاستقبال فريق الزمالك لكرة السلة الفائز ببطولة أفريقيا، واللي سيصل بعد ساعة من الآن في مطار القاهرة أهو. يعني من المفترض فريق السلة يصل الساعة 1:30 بتوقيت القاهرة، وكان في مجموعة رايحة تستقبله من جماهير الزمالك، ويقال إن صورة الشابين دول من المجموعة اللي كانت رايحة لمطار القاهرة، وتم القبض عليهم، وكمان تصوروا بهذا الشكل وغير متأكدين من صحة ما أرسل لنا، عشان الامور دي حساسه. وخلينا نبقى دقيقين، ذهبوا لاستقبال فريق السله الذي سيصل بعد ساعه من الان، وان هناك من يقول ان تم القبض على بعض جماهير الزمالك اللي كانوا رايحين مطار القاهره، وان دي صوره لاثنين منهم، ولكن لم نتاكد من صحه هذا الكلام.